بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة والكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة باذن الله. في فيديو النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض شال شكله رقيق وغرزته سهلة جدا جدا حتى للمبتدئات. الشال عبارة عن تكرار لسطرين اتنين بس، تفضلي تكرري في السطور ولما بتوصلي للطول اللي انت عايزاه بيكون اخر سطر عندك هو تاني سطر في التكرار. يعني كمان مش هتحتاجي تعملي سطور في الاخر او اي حاجة. ده كده شكله بسيط ورقيق. انا اشتغلت معاكي في الفيديو بخيط هيمالايا افريداي وبإبرة مقاس 3.5 الألومنيوم، والخيط ده صوف يعني مناسب لفصل الشتاء. انت طبعا لو حبيتي تشتغليه للشتاء هتشتغليه بأي خيوط صوف متوسطة السمك أو رفيع، ولو حبيتي تشتغليه لفصل الصيف هتشتغليه بخيوط قطن متوسطة السمك أو رفيعة، أو زي ما تحبي الخيط اللي انت عايزاه. ممكن تشتغليه بخيط حرير أو أي خيط مناسب لفصل الصيف. تمام. وكمان ممكن تشتغليه كربطة للراس او سكارف شال زي ما انت عايزة، وكل ده بانك بتحددي الطول اللي انت عايزاه، واول ما بتوصلي له بتوقفي الشغل. يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ الشال. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. تدخلي جوه اول سلسلة وبتقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط كده وبتعديه من على اللفتين اللي عليه. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، ترتفعي 1 2 3 سلاسل. تمام. وبتاخدي لفة على الإبرة وبتدخلي جوه الحلقة وبتاخدي معاكي الخيط كده تحت الشغل عشان تقفليه بالمرة، وهتشتغلي عمود بلفة. كده احنا يعتبر اشتغلنا عمودين باعتبار ان 3 سلاسل عمود. تشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه الحلقة تشتغلي عمودين بلفة، 1 2 وسلسلتين وعمودين، 1 2 سلسلتين وعمودين، 1 2. يبقى احنا كده اشتغلنا السطر الأول عبارة عن 4 من العمودين، 1 2 3 4. ما بين كل عمودين وعمودين سلسلتين، فبقى عندنا 1 2 3 من السلسلتين. ده كده شكل السطر الأول. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3. والثلاث سلاسل دول هيبقوا ثابتين معاكي أول كل سطر ارتفاع للسطر. تمام. هتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل وبتدخلي جوه أول سلسلتين بتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلتين، وبترجعي تاني تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2. يبقى احنا كده جوه اول سلسلتين اشتغلنا صدفة من عمودين، سلسلتين عمودين، ودي هتبقى ثابتة معانا هي وثلاث سلاسل في اول كل سطر. اشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه تاني سلسلتين بتشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه تالت سلسلتين تشتغلي نفس الصدفة اللي اشتغلتيها في اول السطر اللي هي عبارة عن عمودين، 1 2 وسلسلتين وعمودين. والصدفة دي برضو ثابتة معانا في اخر كل سطر، يعني عندك صدفة في اول السطر وصدفة في اخر السطر. وده كده شكل السطر التاني معاكي. السطر التالت بدايته بترتفعي 3 سلاسل ودول ثابتين معاكي في اول كل سطر زي ما قلتلك، وبتاخدي لفة على الابرة، وهنا بقى بتدخلي جوه السلسلتين بتوع الصدفة وبتشتغلي الصدفة اللي هي من عمودين، 1 2 وسلسلتين وعمودين، 1 2. واحنا عندنا السطر التالت ده هو اول سطر من الغرزة، بس الغرزة لسه مش هتبان معانا الا بعد ما بنشتغله كام سطر كده. تمام. فانا اول ما هيجي الجزء اللي فيه هتقرري وانتي عارفة بتشتغلي ازاي هقولك عليه، هقولك التكرار هيبقى ازاي. هنا بقى بتشتغلي 3 سلاسل وبتدخلي جوه الثلاث سلاسل تشتغلي غرزة حشو، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي جوه الثلاث سلاسل تشتغلي غرزة حشو. يعني اشتغلتي 3 سلاسل حشو جوه اول 3 سلاسل عندك، 5 سلاسل حشو جوه تاني 3 سلاسل. بعد الحشو بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي الصدفة الثابتة معاكي في اخر كل سطر.
اشتغلي كده عمودين وسلسلتين وعمودين. وده كده شكل السطر التالت معاكي. عندك الصدفة والصدفة وما بينهم 3 سلاسل حشو و5 سلاسل حشو 3 سلاسل. السطر الرابع وده تاني سطر معانا في الغرزة، بس زي ما قلتلك لسه مش هتبان معانا دلوقتي. اول حاجة هترتفعي 3 سلاسل، بتاخدي لفة على الابرة وبتلفي الشغل وبتدخلي تشتغلي الصدفة. يبقى اول سطر عندك بترتفعي ال3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة الاولى اللي هي عمودين وسلسلتين وعمودين، هتبقى ماشية معاكي فوق بعض بالشكل ده. تشتغلي بعد كده 3 سلاسل، والثلاث سلاسل دول كمان ثابتين معانا بعد الصدفة في اول كل سطر. هنا بقى بتدخلي جوه ال3 سلاسل وبتشتغلي غرزة حشو، وهنا عندك 5 سلاسل. جوه ال5 سلاسل هتشتغلي 10 عمود بلفة، 10 أعمدة يعني. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى احنا كده اشتغلنا بعد غرزة الحشو 10 أعمدة، وبعد غرزة الحشو مفيش سلاسل، بتدخلي على طول كده جوه 5 سلاسل تشتغلي 10 أعمدة. وزي ما اشتغلتش غرزة حشو قبل أول عمود بتشتغلي غرزة حشو بعد العمود العاشر جوه ال3 سلاسل، وبترجعي تشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة، وال3 سلاسل صدفة دول ثابتين معاكي في آخر كل سطر برضه. تمام. تشتغلي كده صدفة من عمودين وسلسلتين وعمودين. تمام. وده كده شكل السطر الرابع. واحنا عندنا هنا الغرزة اتكررت مرة واحدة بس، كل ما بنكرر السطرين بتزيد معانا الغرزة، يعني لما نكرر السطرين اللي جايين هتبقى عندنا 2 بعد كده 3 وهكذا. السطر الخامس بدايته بترتفعي 3 سلاسل بداية أول كل سطر وبتلفي الشغل وبتدخلي تشتغلي الصدفة، عمودين سلسلتين عمودين جوه سلسلتين الصدفة اللي تحت. تشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وانت عندك ال3 سلاسل صدفة، 3 سلاسل دول ثابتين معاكي في أول كل سطر. هنا بقى ده السطر الأول من الغرزة. تمام. فانت بتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو و5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهنا عندك 10 أعمدة، بتسيبي أول عمود والتاني والتالت وبتدخلي جوه الرابع بتشتغلي غرزة حشو، 3 سلاسل، 1 2 3، وبتسيبي عمود 2 وجوه التالت بتشتغلي غرزة حشو. يبقى هنا بتسيبي بعد ال3 سلاسل بتسيبي عمودين 2 بس. تمام. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. وانتي هنا برضو هتلاقي عندك 1 2 3 وغرزة الحشو زي ما كنا عندنا 1 2 3 من الأعمدة وبعدين غرزة الحشو. في آخر السطر بقى بتشتغلي 3 سلاسل اللي احنا ثابتين معانا، ال3 سلاسل دول والصدفة ثابتين معانا في آخر كل سطر، عمودين سلسلتين وعمودين. تمام. وزي ما انت شايفه كده الغرزه هنا في السطر ده زادت معانا. احنا بنشتغل الاعمده جوه ال5 سلاسل، ففي السطر الجاي هيبقى عندنا 2 من ال10 اعمده اللي هي الغرزه. تمام. السطر السادس بدايته هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتاخدي لفه على الابره وبتلفي الشغل وبتدخلي تشتغلي الصدفه. وانت خلاص عرفتي ان بدايه كل سطر عندك 3 سلاسل ارتفاع والصدفه وال3 سلاسل والحشو كمان. تمام. فهتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وبتشتغلي غرزة الحشو. واحنا عندنا الغرزة هنا في السطر هي الحشو وبعدها ال10 أعمدة. تمام. فانت هنا بعد الحشو على طول بتدخلي بتلاقي ال5 سلاسل بتدخلي جواها وبتشتغلي 10 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
يبقى احنا كده جوه الخمس سلاسل اشتغلنا 10 اعمدة. بتثبتي بقى الشكل اللي عامل شبه المروحة ده، بتثبتيه جوه الثلاث سلاسل بالحشو. هي فكرتها ان انت بتشتغلي ال10 اعمدة جوه السلاسل وبتثبتيها بحشو على الثلاث سلاسل. هتدخلي بعد كده تشتغلي تكرار الغرزة، كده الغرزة بتتكرر معاكي، فبتدخلي جوه الخمس سلاسل وبتشتغلي 10 اعمدة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلتي ال10 من الأعمدة، بتثبتيهم بغرزة حشو جوه الثلاث سلاسل، وبترجعي تشتغلي الثلاث سلاسل الثابتين معاكي في آخر كل سطر، وجوه السلسلتين بتشتغلي الصدفة، عمودين وسلسلتين وعمودين. تمام. وزي ما انت شايفه ده كده شكل السطر عندك. احنا كان عندنا الغرزه اتكررت تحت مره واحده بس، اشتغلناها مره، هنا اتكررت مرتين. كل ما بتشتغلي سطرين بيزيد معاكي عدد الغرزه، وبيبقى في السطور اللي جايه يبقوا 3 بعدين 4 وهكذا. احنا كده اشتغلنا 6 سطور، 1 2 3 4 5 6، اتكررت فيهم عندك الغرزة مرتين. بس ما كنتش ينفع اقولك التكرار ازاي، لان ما كانش فيه الشغل اللي هيبقى بين مراوح، مش هيبقى باين عندك نشتغله ازاي. يعني في السطر الجاي ان شاء الله هيبقى باين بقى الجزء ده بين المروحتين هتشتغلي ازاي. فدلوقتي احنا هنبدأ في السطر السابع، وهو بداية التكرار عندك. هنشتغل السطر السابع والسطر الثامن، وهم دول اللي هتفضلي تكرريهم لحد ما توصلي للطول اللي انت عايزاه. السطر السابع بدايته بترتفعي الثلاث سلاسل الثابتين معاكي، وبتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل، وبتشتغلي الصدفة الثابتة معاكي برضو، عمودين وسلسلتين وعمودين. تمام. وبتشتغلي الثلاث سلاسل الثابتين معاكي هما والحشو، حشو جوه الثلاث سلاسل. تمام. فهو ده الجزء سهل اهو اللي ثابت معاكي في اول كل سطر. تكرار الغرزة عندك هو اللي انا هشتغله معاكي دلوقتي. تمام. هو ده اللي بيتكرر معاكي. بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وعندك 10 اعمدة. بتسيبي اول عمود والتاني والتالت، وبتدخلي على الرابع تشتغلي غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، تسيبي عمود 2، وجوه التالت بتشتغلي غرزة حشو، وبعدها بتكرري. هي دي الغرزة البسيطة دي اللي انت شايفاها، هي اللي بتتكرر معاكي طول السطر، وكل ما بتزودي عدد السطور بتزيد معاكي. هي بس ال5 سلاسل حشو على رابع عمود، 3 سلاسل حشو على تالت عمود، هي دي كده اللي بتفضل تتكرر معاكي. شايفاها بسيطة ازاي؟ تمام. وهتشوفيها دلوقتي بتتكرر معاكي. بتشتغلي كده 1 2 3 4 5. هنا بقى لما بتتكرر بتبقى فوق الأعمدة. تمام. بتبقى فوق الأعمدة، عشان كده انا قلتلك هنكرر من السطر السابع. فانت هنا بقى بتسيبي اول عمود والتاني والتالت وبتكرري، تدخلي جوه الربع. هو الاختلاف اللي عندك ان هنا بانت ان هنا ما بين المروحتين بيبقى ال5 سلاسل بين المروحتين بالشكل ده. وبعد كده بقى تكرار الغرزة عندك هو ال5 سلاسل حشو، 3 سلاسل حشو على تالت عمود، وبتكرري. المرة بقى اللي بتبقى عندك في اخر السطر لما بتكرر بتشتغليها كده 5 سلاسل، والحشو بتبقى جوه ال3 سلاسل اللي قبل الصدفة، وبقية الغرزة اللي هي ال3 سلاسل دول بيبقوا ثابتين معاكي كده كده في اخر كل سطر. فهتشتغلي بقى الصدفة اللي من ايه، عمودين وسلسلتين وعمودين. تمام. يبقى انت كده شفتي السطر عندك، وعرفتي ان تكرار السطر الاول سهل خالص وبسيط، هي دي اللي هتفضلي تكرريها بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها. تمام. يبقى لما تيجي تكرري اول سطر من الغرزة هو ده التكرار عندك. السطر الثامن، وده تاني سطر في التكرار واخر سطر، يعني هما السطرين دول اللي هتفضلي تكرري فيهم. شفتي ده كده سهل وبسيط ازاي تكرري فيه. السطر اللي جاي اسهل كمان. انت هنا بقى ترتفعي 3 سلاسل اللي هما بداية كل سطر، وبتاخدي لفة على الإبرة وبتدخلي تلفي الشغل وبتشتغلي الصدفة. أول سطر كده من تلقاء نفسك هتلاقي بتشتغلي 3 سلاسل وبتشتغلي الصدفة جوه سلسلتين الصدفة اللي تحت، وماشية معاكي فوق بعض زي ما انت شايفة كده،
وكمان بتشتغلي الثلاث سلاسل وبتشتغلي الحشو. تمام. بعد الحشو بقى بتلاقي عندك الخمس سلاسل. تمام. بتروحي داخله جواهم شغاله ال10 اعمده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى انت هنا عندك التكرار ان انت لما بتلاقي الخمس سلاسل بتشتغلي جواهم 10 اعمده. الثلاث سلاسل بقى اللي احنا كنا شغالينهم كده ما بين الاعمده بتدخلي تثبتي المروحه بغرزه الحشو. يعني هي الحاجه البسيطه دي ال10 اعمده حشو هي اللي بتفضل تتكرر معاكي طول السطر. تفضلي بقى تزودي وبتزيد معاكي كل سطرين بتزيد واحده. هنا بقى بتبصي كده بتلاقي على طول عندك الخمس سلاسل بعد الحشو. مفيش سلاسل هنا في السطر ما بين الحشو وما بين الأعمدة. بتروحي داخلة شغالة ال10 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى الغرزة عندك هي ال10 أعمدة والحشو اللي جوه الثلاث سلاسل هي دي بقى اللي بتتكرر معاكي. وزي ما انت شايفة كده الخمس سلاسل عطوكي شكل الفراغ الجميل دوت وهو اللي عطيكي شكل الغرزة الحلو. واحنا هنا لما كل ما بنشتغل مرة بتبقى المروحة قبل المروحة فبتديكي الشكل الحلو ده بيبقوا فوق بعض بالشكل ده. تمام. فانت دلوقتي هتشتغلي ال10 أعمدة وهتشتغلي الحشو وهتشتغلي الثلاث سلاسل اللي ثابتين معاكي في اخر كل سطر والصدفة. تمام. وده كده شكل السطر التاني عندك ماشيه كله عباره عن 10 اعمده وغرزه حشو جوه السلاسل. يعني مفيش في الجزء ده خالص عندك سلاسل. انت عندك في السطر ده لما بتيجي تكرريه الثلاث سلاسل بيكرروا معاكي مرتين، مره بعد الصدفه اللي في اول السطر ومره قبل الصدفه اللي في اخر السطر. وده كده الشكل عندي بعد ما كررت السطور. زي ما انت شايفه كده كل ما بتكرري السطرين بتزيد معاكي واحده من المراوح دي هنسميها مراوح بقى. تمام. فانت عندك هنا كانت واحده بقوا 2 بقوا 3 بقوا 4 وكل ما بتزودي السطرين بتزيد معاكي واحده وشكله جميل زي ما انت شايفه كده وسهل خالص وبسيط. وتكرار حتى الغرزه في السطر تكرارها سهل جدا. بعد ما بتكرري السطور اخر سطر عندك بيبقى هو تكرار السطر التاني اللي هو 10 اعمده حشو. وزي ما انت شايفه شكله حلو ومش محتاج نهايه للشال. يعني دي كده تعتبر نهايه الشال. تمام. يعني حتى السهوله في ان انت مش هتحتاجي في الاخر تشتغلي اخر الشال تشتغلي سطور. اما هنا انت بقى لو حبيتي تركبي شراشيب فانت ممكن تركبيها جوه الثلاث سلاسل. تركبي الشراشيب لو انت بتحبي الشراشيب يعني. تمام. ده كده شكل الشال عندك. انا كده خلصت معاكي فيديو الشال. ان شاء الله نتقابل في فيديو جديد ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.